كنطالبوا باعتقال هذاك الجزائري اللي قطع الفلوس ديالنا 100 درهم. عرفتي هاد 100 درهم شحال كتساوي جزائريه؟ وشنو مكتوب عليها؟ يعني خصو يطبق عليه القانون. هاد الورقة النقدية مكتوب عليها: كل من حرف اوراق البنك او زورها او ساعد على ذلك سيعاقب طبقا للقوانين والقرارات المعمول بها. يعني هاد الجزائري اللي قطع هاد الفلوس هادي وقدام الكاميرات، هذه اول حاجه، الفلوس راه فيها سيدنا، يعني ما احترمتيش الثقافة ديالنا وما احترمتوش الفلوس ديالنا وما احترمتوش المملكة المغربية ديالنا وما احترمتوش الملك ديالنا. يعني هاد السيد خاصو يتعتقل موشي الى الحموشي مباشره. كما تعتقل هذاك البوال، خاص هذا يتعتقل. اللي قطع الاوراق البنكية حتى هو خصو يتعتقل باش يبقى عبره لوحدين اخرين. ماشي حنا غير اللي يجي يبدا باغي يقطع الفلوس ويديروا في تصرفات غير اخلاقيه. حكومة السعودية منعتكم من الحج، واللي بغى يمشي للحج او العمرة خاصو ضروري يجيب واحد الشهادة ديال شهادة العقليه، خاصو يتاكدوا من الصحة العقلية ديالو. يعني اليوم السعودية كتثبت لنا بانكم راه بصح العقلية ديالكم راه ناقصه بزاف. وامريكا حتى هي دابا اللي بغى يمشي لامريكا يشجع المنتخب الجزائري بكاس العالم خاصك تخلي 15000 دولار للسفاره الامريكيه يعني.